خويا كيفاش نصور نهاري من الويب؟ ندير اخويا ال IPTV. راه صاحبي عندي انا عشرات الناس دابا تيصوروا حياتهم من ال IPTV، عشرات. وراه واحد للاشارة الاخوان، كنشكر الاخ ديال، نعاود نشكر الاخ ديال كازا اللي بغى ي partager شحال كيدخل، لانه راه عندي الدراري كيدخلوا وما كيبغيوش ما تيبغيوش يدوزوا معايا، زعما ما تيبغيوش ي partager يو هذا الشيء في انستغرام. تيقول لك لا خويا ما خاطيني اخويا، فهمتي؟ هاد الدري هذا راه بعدا partager. خويا راه ما كاينش business اللي كيدخل 37 K في الشهر، ما غنقولكش ما كاينش، ولكن بهاد يعني عرفتي واش تدخل 37 K في ال physical، اقسم بالله حتى هذا يرجع لك هنا. ال digital راه واعر، راه قلنا لكم ال domaine ديال ال digital دخلوا اخوتي. انا راه ما تنقولكش اخويا، ما تنقولكش هاد الهضرة، انا ال consulting الله يرحم الوالدين صافي بركه، راه عمرت بعباد الله. انا ما كندوش بزاف ديال عباد الله وما ما مساليش ندير formation. تنقول لكم هذا الشيء على ود consulting ولا تنقول لكم سيروا قلبوا. راه الدري ديال story البارح راه قالها لكم، قال لكم راه يوتيوب. سير اخويا راه ال digital فيه ما يدار، غير رد البال من الصابه. انا تنقول لكم ردوا البال من الصابه. جا عندي واحد اخويا، جا عندي مسكين من تركيا، شي formation ديال l'IPT ب 1000 درهم. قسما بالله اخوتي لا قال لي تحشات ليا، قال لك جاهم تل Google AdWords وقال لهم voilà، قال لك داير لنا واحد التصويره ديال Google AdWords وتيقول لهم attention الاخوان من السداد، attention attention. المهم غتخدموا في ال AdWords و attention من السداد. بيخ ولدي ودرنا ال formation. شوفوا الخوت، وحق الرب المعبود ردوا البال من الصفا ديال ال IPTV، دوك اللي تيديروا les formations راه والله اولا ما هما في ال domaine، راه خاص راه ماشي في ال domaine. راه والله كون كان عندي الوقت ندير formation تنديرها لكم، ولكن راه ما عنديش الوقت. ولكن ردوا البال من الصابه، attention. والله الا قال لك دير لها تصويره Google AdWords، قال لهم هذا هو Google AdWords. اذا كيفاش كنبيعوا؟ كنبيعوا Google AdWords. mais attention الاخوان، نصيحه، attention من السدان، السدان الاخوان، حذاري حذاري حذاري. ايوا درنا ال formation بكري في العام.